السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مواصلة في موضوع السعال، اليوم إن شاء الله غادي نحكو على مستخلص أوراق اللبلاب الجافة. مستخلص أوراق اللبلاب اللي يكون في شكل مشروب بروسبا المعروف لمخبر الحكمة، يكون أيضا في هذا المشروب يكون أيضا في شكل بروسلي. بروسلي اللي نلقاوه بخوسلي للكبار وبخوسلي أيضا للصغار، اللي طبعا ما كان حتى فرق بيناتهم، فقط الفرق في العلبة فقط، لكن من ناحية المحتوى حسب ما قريت ما كان حتى فرق. وأيضا نلقاوه في شكل رينزا 2 يحتوي على مستخلص أوراق اللبلاب. أيضا نلقاوه في شكل فيتو هذا فيتو يعني تو السعال، وفي يعني طبيعي. نلقاوها أيضا في إيفيليكس ليفيليكس، يعني الكثير من المنتجات الموجودة في شكل مشروب والتي تحتوي على مستخلص أوراق اللبلاب بنسبة 0.7%، والتي توصف لعلاج السعال النخامي، السعال الجاف، تساعد في إخراج الإفرازات، أيضا تلطف الحلق وتخفف آلام الحلق والحنجرة، وأيضا تطهر الحلق والحنجرة. هذا النوع من الأدوية يوصف للسعال الجاف، ويوصف للسعال النخامي، يوصف لآلام الحلق، ويوصف أيضا في حالة الرشح والزكام. يعني عنده فعالية رائعة جدا. بالنسبة للعمر ليس هناك عمر محدد، يمكن وصفه حتى لرضيع في عمره سنة أو أقل من سنة. الحامل أيضا تقدر تأخذ هذا المشروب. بالنسبة للمرضعة تقدر تأخذ هذا المشروب مع أخذ الاحتياطات اللازمة. بالنسبة للسعر تقريبا أي نوع من هذه الأنواع يتراوح السعر ما بين 500 دينار جزائري 50,000 حتى الأقصى حد 700 دينار جزائري 70,000. بالنسبة للجرعة عند البالغ تبدأ الجرعة من 7.5 مليلتر، غالبا نقولوا 10 مليلتر 3 مرات في اليوم. الأطفال من 5 حتى 15 سنة الجرعة تكون 5 مليلتر 3 مرات في اليوم. أقل من 5 سنوات تكون الجرعة 2.5 مليلتر 3 مرات في اليوم. لا يسبب أي مشاكل، فقط في حالة وجود السكر يقدر يسبب إسهال أو اضطرابات هضمية بسيطة، ولكن ما عدا هذا لا يسبب أي أعراض جانبية. الموانع الأخرى غير موجودة. المشروب عنده فعالية رائعة فيما ذكرنا من الأعراض، في علاج ما ذكرنا من الأعراض. واللي عنده تجربة مع أحد هذه المشروبات يوضع لنا في التعليقات تجربته. ما تنسوش الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.